تفضل. الله يرحمه أبوك. شو كنت اتضايق وقت كان يخسرني بالشطرنج. تعيش وتترحم. هذا العود إليك؟ ايه. أعمل لك شيء؟ بتعرفي أنا لازم أمشي. أساساً أنا ما بعرف ليش إجيت لهون. بس جيت. خليك. ليك اسمني، اضربني، عمول اللي بدك إياه، لا تروح، قول شي. لك انت بتعرفي قديش كسرتيني اكثر ماني مكسور؟ لا لك انا حمارة، فيك تقول عني حمارة وغبية، بس ما ممكن اكسرك. لك انتو ليش ما فيكم تتمسكوا بشي بتحبوه؟ ليش؟ بتعرفي انه انت كنتي اكثر حدا عم فكر فيه بالسجن. وانت كمان ما غبت عن بالي. ما غبت عن بالك؟ شلون؟ وانت كنتي عم تمري بحالة من الإرباك العاطفي مع السيد سامر. لا مو هيك، والله مو هيك. لك انتو ما بتعرفوا انه هاي العلاقة بيناتكم هي جريمة؟ جريمة موصوفة؟ جمال والله العظيم عم تظلمني، انت عم تظلمني. خليني امشي هيلين. والله العظيم ما حبيته. ما بدي اسمع هذا الكلام، ما بدي اسمعه. جمال انت عم تظلمني. جمال معلش تنطرني بس دقيقة واحدة. ماشي. خذ جمال. شو هدول؟ هدول كل شيء قطع بالسنين الماضية. جرب تقراهم.